الدعاء يوم الأربعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا لك الحمد أن بأستني من مرقدي ولو شئت جعلته سرمدا حمدا دائما لا ينقطع أبدا ولا يحصي له الخلائق أددا. اللهم لك الحمد أن خلقت فسويت وقدرت وغزيت وأمت وأحييت وأمرزت وشفيت وآفيت وأبليت وعلى الأرش استويت وعلى الملك اهتبيت. أدعوك دعاء من زعفت وسيلة وانقطعت هيلته واقترب أجله وتداني في الدنيا أمله واشتد إلى رحمتك فاقته وأزمد لتفريته حسرته وكسرت زلته وأسرته وخلصت لوجهك توبته. فسل على محمد خاتم النبيين وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين وارزقني شفاعة محمد صلى الله عليه وآله ولا تحرمني صحبته إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم اغزلي في الأربعاء أربعا اجعل قوتي في طاعتك ونشاطي في عبادتك ورغبتي في ثوابك وزهدي فيما يوجب لي أليم عقابك إنك لطيف لما تشاء. Oh.